أنا البارحة يا طول ليلي غدا ليلين تبين الشمس ما تحت أرقادي، عد النجوم السارية والعرب ممسين وعد الأسامي، وارفع الصوت وانادي بتعب كفكري مع الصوت والتلحين، اجاوب حمام الورق واشدي مع الشادي، سرى النوم من عيني مع هجعة السالين، وصارت هجوس القلب سرداد مردادي، هواجيس وافكار تحيب برمش العين تخليني اقصد لو ماني بقصادي، ولولا الحياة هليت دمعي على خدين، وبكيت الرجال اللي لهم جد وامجادي ببكي عليهم، داري ان الدهر يومين وللعمر عند الله نهاية وميعادي، وببكي عليهم جعلهم كلهم حيين عسى الله يعديهم خطر كل حسادي، وانا ما بكيت الا على ربي الغالين، ولاني بحسب حساب عازل ونقادي، اقوله وانا ما عشت بين العرب مسكين، انا ابخس مقداري وانا ابخس ميرادي، ولا هي نفسي لو على السيف ابو حدين، اموت بشرف العيون مركوز لان هذه ورد الوفا مطبوق الصعب الصاعين، ومن لا نشد عني ماني عنه نشادي، معي ذاكرة واحس والوصل قطع شين، ولا خير باللي للمعرف جحادي، انا اقول يا قلبي تصبر الى بعدين برجوى الكريم الليل، العبد عبادي متى الوضع يتحسن، متى يدخل التحسين، متى نجتمع لو صدرت دون ميعادي، على الله متى بنقول هيا بنا ذا الحين، اسجل قدم معزتي عقب مقعادي، اسجل عدد رحلاتنا كلها واقين، ولا فيه يوم مرنا قلت لا عادي، وقمت اتمنى واطلب الله واقول امين، يعودك يا عيد 94 ميلادي، نهار الاحد 1 والاثنين يوم 2 اليوم الثلاثاء 3 ايام الاعيادي مع الاربعاء، عيد رمضان 94 تذكرت فيها خوة الربع الاجوادي، مسكنا طريق البر الساعة 2 على 6 سيارات، والخط من قادي تجاه الشمال الله على 170 ورا تمير دون الشعب في فيض الوادي، نزلنا صلاة العصر ديرة وجو زين، عز الله لقانا ديرة جوها هادي، وانا بين ربع كلهم بلوها وافين وجهك حطان، ونعم ذولاك الاولاد شيوخ مدنا كل ابوهم يمين يمين 13 رجال رقم وعدادي، سلامي عليهم عد غسل نخل والتين، وعدد ما جنا حبة سمر كل حصادي، سلامي عليهم عد من يسكنون الصين المضع ورد موسكو وسط بغدادي، سلامي عليهم عد من ينطقون السين ونطق العرب الغين والصاد والضادي، سلامي عليهم عد من بيع بالتثمين وما بث التلفاز وعلم بهالرادي، وسلامي عليهم عد ساس الحجر والطين سلام من عطوره غرشة المسك والكادي، عدد من عرف ماجد وديجو بالارجنتين، وعدد ما صار المدرب رئيس النادي حقيقة 3 أيام تسوى 3 سنين، لها جلسة تغني عن الشرب والزادي، مدمين مرتاحين سالين متسلين سوالف وشب الضوء يندلها الغادي، الصومالي سمر النور يقلب السارين على جالها مدخن ودله وبرادي، وممرنا قلنا هلا مرحبا واهلين تفضل، وهذا سلمنا سلم الاجداد حاطين مذكورين بالاصل مشهورين بالفعل، نعرف يومها حرب وجهادي، سلاطين عنتر نجد منا ومعروفين، وشيخ المشايخ شيخنا ثم الاكبادي لنا يشهد ابن حميد والشيخ ابن حذلين، وكلنا عرف ذيب بن شالح وابن هادي، نعم والقبائل مثلنا والعرب دارين حزور، واحد من العنتر وشدادي وركز منصع قدام نمشي وحنا عجلين ومرصاد، قلنا لك ابو عاش منصادي. سلام. سالم صحيح.